بسم الله الرحمن الرحيم. أعطينا إنا أعطينا الكوثر فصل لربك وانحر إنك هو الأبتر آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما يغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حاملة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Wait. Are you okay? Okay, what's your name? Aisha. Aisha. And how long you been in Bahrain now? 3 months. 3 months? MashaAllah. Please try now. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. MashaAllah. MashaAllah. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك والأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. MashaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Jazakallah khair. Thank you very much. Thank you. حتى القرآن تصلحي. أوكي يا قلبي؟ يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمها البيان. أوكي. علمه البيان. الشمس والقمر الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر أوكي. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها أوكي. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار